Assalamu alaikum. I'm Kamran Arif, and today we will recite some surah of Holy Quran. Bismillahir Rahmanir Rahim. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Para 25. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Para 17. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Para number 2. بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم.